بسم الله. ورينا لكم الطريقه كيف يركب الدرج هذو اللي كنا نقولوا الرخام تاع الاسكالي. واليوم ان شاء الله نوري لكم الطريقه كيف نكملوه. نخدموه بالفايونس. الفايونس دي اسهل طريقه وما تكلفش بزاف، طريقه سهله. نحطوا الرخام ونبداو نحطوا بالفايونس. هذه فايونس سيراميك. نحسبو الفايونس هنا قداش كاين 2 سنتيم. نديروها 2 سنتيم ديال مريكة. هذا بإذن الله. هذه الطريقة. السلام عليكم.